الوغ لي زامي، مرحبا بكم مره ثانيه في اللايف ديال اليوم في منصه شفاء. وكي قلت لكم اليوم غادي نتكلموا على موضوع اللي بالنسبه لي من اهم المواضيع اللي نقدروا نطرقوا لها في المنصه، واللي كنتمنى انه غادي تتبعوه وانكم غادي تطرحوا اسئله وتفاعلوا معاه، لانه فعلا مهم بزاف. الموضوع هو بكل بساطه الدور ديال الطبيب العام. دور اللي خصكم تعرفوا بانه ماشي فقط مهم بل اساسي في المنظومه الصحيه وفي الصحه ديالنا يعني عامه، ولكن عدد ديال الناس للاسف كيتنساو هذا الدور. فبالتالي غادي نحاولوا نتكلموا عليه، وكنتمنى انه غادي تطرحوا الاسئله ديالكم ونتفاعلوا معها. دونك اليوم غادي اللي يلاه رسلت لها لانفيتاسيون، وهي طبيبه عامه بمدينه الدار البيضاء. فوالا، كنتمنى دابا سا مارش. كتسمعيني دكتور؟ بونسوار دكتور. ياك داير لا 4 جي، انا دايره لا 4 جي كوم سا لا اون با صافي، دو دابا كلشي سيربريز. 4 جي، صافي 4 جي، توتي ريغلي. وي. اهلا دكتور، مرحبا بك معنا في منصه شفاء. شرفتينا، وكنتمنى انه يعني اللايف اليوم يجوز معك ويكون تفاعل ديال الناس على الاسئله على الموضوع. علاش؟ لانه فعلا كنظن بانه موضوع مهم بزاف، وعطينا من وقتك واحد شويه، وغادي ناخذ الماكسيموم ديال المعلومات منك اذا سمحتي، لانه فعلا كنظن بانه موضوع مهم. علاش؟ لانه عدد ديال الناس كيتناساو الدور المحوري والاساسي ديال الطبيب العام. فربما نبغي نطرح لك السؤال الاول ديال شكون هو الطبيب العام او لا الطبيبه العامه. تو دابور شكرا على الاستضافه دكتور انس وشفاء ميديا، ومرحبا بالمتتبعين الكرام. وهذا الموضوع مهم جدا جدا جدا، ومزيان غنتكلموا فيه اليوم باش نديروا بزاف تاع التوضيحات ونوريو. فالموضوع كان هو طبيب العائله. فطبيب العائله هو طبيب الطب العام، وهو كذلك لومني براتيسيان، دونك سو ميدسان جينيراليست ou bien l'omnipraticien ou bien médecin de famille. C'est le même mot. علاش كنقولها؟ حيت بزاف الناس كيجيو عندي للعياده وكيقول لي اشنا هي اومني براتيسيان، كنشوفوها اشنا هي، كنقول لهم راه هو الطب العام وهو طبيب العائله. فتو دابور غنهضروا على لو كورسوس تاع داك الطبيب العام. فملي كياخذ الباك ديالو بيان سور كتكون عنده نقطه مزيانه، كيدوز واحد لو كونكور، كيدخل لافاك، تيدير 7 سنين تاع القرايه وعام ديال الاطروحه. اسمح لي انا كنهضر بشويه وداكشي لان حنا لا اطباء بالعكس. حنا فاهمين، مي الناس كنبغي باش نوضح داكشي بشويه بشويه. دونك هذيك القرايه اللي كنديروا في الاول تاع الطب العام كتكون بون القرايه اللي في المدرج بيان سور، وعاده باش القرايه اللي كندخلوا المستشفيات الميدانيه اللي كيدخل الطبيب في جميع لي سيرفيس. كيدخل الطبي اللي هو بحال مثلا الامراض تاع الصدر، امراض القلب والشرايين، الغاسترو، امراض الجهاز الهضمي، الاندوكرينو، هادو كلهم طبيين. كيدخل الجراحه كذلك، الجراحه العامه والجراحه تاع الاختصاص بحال طب العيون، طب الحنجره، طب المسالك البوليه، كذلك لا جينيكو اوبستيتريك اللي هي مهمه، امراض النساء والتوليد. كذلك كيدوز لا بيدياتري كي تري فاست. لا بيدياتري فيها لا شيروجي، فيها ميديسين تاع بيدياتريك، فيها بزاف د الحوايج، لورجون سميتو لي تاع لي زورجونس ناتالوجي، فيها بزاف. دونك هاد الطبيب العام كيدوز في هاد لي سيرفيس كلهم، دونك وكيخدم فيهم، وهذوك لي سيرفيس كيمشي ليهم كل نهار. وفي الاخر تاع السيرفيس كيدوز لو شيف دو سيرفيس كيشوفوا واش كل نهار كيجي كيفاش داير داك الطالب، عاده باش كيعطيه واش لو ستاج فاليدي ولا نون فاليدي. الا كان نون فاليدي كيعاودوا من بعد ديك 7 سنين تاع القرايه، كيزيد هذاك لي ستاج اللي نون فاليدي عنده اللي فيه 3 مو ولا 4 موا. ملي كيدير هادشي كله معلوم كيدير الاطروحه. ملي كيتخرج الطالب دونك هذا كيولي طبيب، دابا طبيب عام، هذا هو لو كورسوس ديالو. دونك هو شاف كلشي. من بعد كاين اللي كيبقى كيشد هذاك انا كنسميه اختصاص الطب العام، وغادي يولي ان شاء الله غادي نسميه اختصاص. كما كيبقى هو الحال في عدد من الدول يعني. اللي بحالها
كيولي اختصاص كيتسمى الطب العام او لا طب العائله او لا لومني براتيسيان كما هضرت قبيله. دونك ديك الساعه تيخدم او لا كيمشي كيدير تخصص، يعني ملي كيشوف هادوك لي سيرفيس كلهم كينوض يدوز واحد الكونكور. هذاك الكونكور الا نجح فيه سا ديبون تاع لي بوين تاع لي نوت تاني ديالو، خصو يجيب نقاط مخيرين باش ياخذ لو سيرفيس اللي بغاه هو، لان داك الشيء كيستيون دو نوت. كيدوز في كياخذ الاختيار ديالو هويا. دونك هذاك الاختصاصي، علاش انا هضرت على هكذا؟ باش نبين بان داك الطبيب الاختصاصي راه هو كان طبيب عام قبل وعاد باش دار داك الاختصاص. كاين اللي توت سويت كيدير داك الاختصاص، كاين اللي كيخدم الطب العام واحد المده وعاد باش كيدوز لو كونكور وكيدير الاختصاص ديالو. سا ديبون كل واحد. دونك هنا حنا هضرنا على لو كورسوس تاع الطب العام باش نعرفوا. الطبيب العام هو واحد الطبيب اللي هو شمولي، اللي هو كيشوف الدراري وكيشوف لافام وكيشوف الراجل، دونك كيشوف العائله كلها بما فيها الراجل والمراه والوليدات. طبيب العائله علاش تسمى العائله؟ لانه كيدير لهم واحد لو دوسيي كيولي كيعرفهم وكيوليو بحال العائله ديالو. ضيوخ هذوك الوليدات الصغار ملي كيحلوا عينيهم وكيجيو ملي صغير هو كيجي كيبدا بعض المرات الطبيبه كيعيط على خالتي ولا الطبيب كيعيط على عمي، لانه كيحسبوا بحال من العائله. دونك الدور ديالو اشنا هو؟ اولا عنده تشخيص المرض معلوم بعد الفحص، وبعد هذا كيشخص المرض، كيعطي الادويه، كيعطي تحليلات اما بيولوجيه او لا تحليلات راديولوجيه، كيشوف كيفاش الا بان ليه شي حاجه اللي هي فايته هو ولا خصو يصيفطها للطبيب الاختصاصي، خصوصا الا كانت بحال الجراحه او لا امراض الاورام اللي خصها واحد سرطانيه اللي واحد التتبع خاص، او لا مثلا الدراري الصغار اللي كيجيهم داء السكري اللي خصهم واحد التتبع خاص. ديك الساعه كيصيفط للطبيب، كيصيفط للطبيب الاختصاصي. تماما. نركز هنا بانه راه الطبيب العام راه كيداوي تقريبا 90%. هذه راه دراسه اللي دارت بانه كيداوي 90% ديال الامراض، كتبقى 10% هي اللي كيصيفطها للاختصاصات الاخرى. تماما. اذا سمحتي دكتوره، اذا سمحتي ندير واحد البتي ريزومي ونيت نجاوبوا على بعض الاسئله اللي راكي في السياق ديال الجواب عليها. بحال واحد كيقول لك واش طبيب العائله غادي يغنينا يعني من الاختصاصيين الاخرين؟ دون سيغتان مانيير نعم. هذه هي الفكره اللي كنحاولوا يعني نمروا للناس في هذا اللايف، وهذه الفكره هذه ما جاتش من عندي ولا ما جاتش من عند الدكتوراه. هذه فكره اللي كتجي من الدراسات اللي كتبين انه المنظومه الصحيه كيفاش غاديه في العالم او لا كيفاش كتخيل في العالم هو بكل بساطه انه كاين طبيب عام او طبيب العائله اللي هو كيف قلتي يقدر يتكلف بواحد الكم هائل، واحد لا يعني بورسنتاج كبير من الامراض اللي كيجيونا. دونك من الافضل نحاول نكملوا وما كرهتش يعني تعطيني الراي ديالك في هادشي اللي غنقول دابا. دونك من الافضل انك تمشي عند الطبيب العام قبل ما تمشي عند الطبيب الاختصاصي. علاش؟ لانه بكل بساطه، والدكتوره غتشرح لكم ربما اكثر، وحنا اطباء يعني احنا اطباء، وبعض المرات مثلا غادي يجيك واحد الالم في الكرش ديالك فراه ما غاديش تعرف منين جاك هذا الالم، لانه الالم في الكرش كاين عده عوامل. يقدر يكون جا من الكرش، يقدر يكون جاي من الاعصاب، يقدر يكون جاي من القلب، يقدر يكون جاي من الجلد، يقدر يكون جاي من العظم، فبزاف الامور. فانت كمواطن يعني عادي كيفاش غادي تعرف اش من طبيب اختصاصي تمشي عنده؟ هذا المشكل الاول. المشكل الثاني هو انه الطبيب الاختصاصي ايضا كاين دراسات اللي كتبين، وهذا شيء عادي وكيوقع في جميع التخصصات من غير الطب، كيكون مهتم اكثر بالعضو ديالو، فبالتالي كيكون عنده واحد النظره ربما محدوده في الجهاز اللي هو مكلف به. فملي كتمشي عند الطبيب العام كيكون عنده واحد النظره شموليه اكبر، فكيشوف امور اللي ربما طبيب اختصاصي ماشي ما غاديش يعرفها، ولكن ما غاديش يديها فيها لانه هو منهمك يعني في العضو او في الاورغان اللي هو بغى يتكلف به. هذا هو الراي اللي بغيت يعني لافي ديالك عليه. واش فعلا الطبيب طبيب العائله عنده واحد النظره شموليه مختلفه اللي تقدر تجبد امراض اللي ما فراش الناس الى اخره، او لا
ربما ما متفقاش. كما قلت لك لا حقيقه، لان الطبيب العام عنده واحد النظره شموليه. دايوغ لي مالاد عارفينها، ملي كيمشي عند الطبيب العام كيقول ليه اش دارك، الطبيب كيسولو اش دارك، كيقول ليه هو دارني كلشي، دونك دوز لي على كلشي. الا مشى عندك السي انس، دكتور انس، اش كيقول لك؟ داراني عيني، ما تيقولش داراني شي حاجه اخرى. لا مشى عند الطبيب ديال القلب كيقول لي راه دارني قلبي، ولكن ملي كيجي عند طبيب عام كيقول ليه دارني كلشي. فحقيقه دونك انا غادي نكمل بشويه، انا ميم طون غنهضر على الدور ديال الطبيب العام، ومن بعد حنا جايين بشويه بشويه باش نقول لك بانه الطبيب العام او طبيب العائله هو الطبيب الاول اللي خصنا نلتجئوا ليه قبل ما نمشيو عند طبيب اختصاصي. انا ماشي، حنا كنا دي كونفرير، لا الطبيب العام ولا الطبيب الاختصاصي، حنا الهدف ديالنا هو اول حاجه واخر حاجه هي صحه المواطن، هو نكونوا حنايا واقفين دايرين يد في يد باش المواطن يكون في صحه جيده. هذاك هو الهدف ديالنا الاول والاخير. ولكن كاين قلت لك طبيب العائله، دونك ملي هضرت على التشخيص تاع المرض والدواء وهذه، وملي كيوصل لواحد ليطاب اللي خصو هو يمشي يصيفط لان شيروجيان ولا يصيفط شي حاجه، ملي كيدير كيكتب ليه واحد الرساله. هذيك الرساله ملي كيكتبها ليه كيكتب فيها اسم والسميه والعمر ولي زونتيسيدون تاع داك المرض، وعاد باش الاعراض، وعاد باش اش كيشك او لا اش خصو يدير لاخر. الطبيب الاختصاصي علاش كيعطيه لا ليتر؟ علاش؟ لان هذاك الطبيب العائله او الطبيب العام لانه متبع هذيك لا فامي اكس، عارفها كل شيء فيها، يقدر هذاك السيد ملي كيمشي ديريكتومون عند طبيب اختصاصي كيكون مرتبك وما تيكونش لو طون بزاف وكينسى شي حوايج. مي الطبيب العام الطبيب ديالو العائله كيكتب اون ليتر وكيكتبها مقاده وكيكتب فيها اسمه، كيكتب فيها كل شيء. دونك هذاك الطبيب الاختصاصي حتى في نفس الوقت كتسهلي عليه حتى المأموريه وكتفكريه في شي حوايج، بيتيتر اون اليرجي، بيتيتر شي حاجه اللي دايره اون اوبيراسيون اللي مديوره قبل، ان ميديكامون اللي واخدو قبل شي حاجه. المهم كلشي تسهلي عليه. دونك هذا من ناحيه. من ناحيه اخرى الطبيب الاختصاصي نورمالمون ملي كيدوز لهذاك السيد خصو يدير واحد لو فيدباك، يكتب واحد الرساله ويردها ويقول بان هذاك السيد درت لي لا دار لي اون اوبيراسيون لي سويت اوبيراتوار كومون سي ديرولي تو كومون سي ديرولي. داكور، هذه مالوغوزمون سي با توجور لو كا. علاش؟ انا فريمون كنفهم الاختصاص، لان تيكونوا مزروبين، كيكون بزاف الضغط، هذه ما عندوش الوقت باش كيبقى يكتب. ولكن سي ني با اون اكسكوز، عندك الحق، سي ني با اون اكسكوز. الا سمحتي لي نقاطعك هذا باش يبقى يعني واحد الفكره قبل ما تضيع. صحيح، منين غادي نجيو نقارنوا مثلا الدوله ديالنا مع دول اخرى، مثلا فرنسا او مثلا المانيا، وهاد الدول هذه ما اختاريتهمش يعني عبثا او لا فقط لان كنعرفوهم ربما شويه اكثر، لا، لانه فعلا المنظومه العالميه ديال الصحه كتكلاسي المنظومات الصحيه ديال فرنسا هي الاولى، تبع ايطاليا، تبع المانيا، يعني دول معترف لهم يعني في الميدان ولا في المجال ديال الصحه. كتلقى شنو هو السيستم اللي خدامين به، هو انه الطبيب العام او الطبيب ديال العائله ضروري اوبليغاتوار، يعني انه خاصك تمشي عنده هو الاول. علاش؟ لان كيف قلتي 90% ديال الامراض غادي يقدر يتكلف بها، والا رسلك هو عند طبيب اختصاصي ما كتمشي عند الطبيب الاختصاصي الا وانت محتاجه، دونك ما كتضيعش فلوسك وما كتضيعش الوقت ديالك وما كتضيعش المجهود ديالك مع اطباء اخصائيين اخرين لربما انت في غنى عنهم. وثالثا والاهم هو انه لا كونتر ريفيرونس حتى هي اوبليغاتوار وتكلمتي عليها، هو انه ضروري خاص تعاود. علاش؟ باش يكون ان فيدباك بين الاخرين. دونك هذه هي الفكره، هو يكون طبيب هو اللي كيعرف مزيان المريض وكيعرف واخا مشى اخر راه كيرجع عند نفس الطبيب هو اللي عارفه في الشموليه ديالو. وحتى لي زاسيورونس يعني الا بغيتي تغومبورسا من عند طبيب اخصائي في فرنسا ولا المانيا ولا ايطاليا، ما يمكنش مشيتي عند طبيب عام هو اللي رسلك عند الطبيب الاخصائي اللي كيكون رسلك اما لان عنده تقنيات اخرى ولا عنده اجهزه اخرى، لان الطبيب ما يقدرش يتوفر. واخا حيت قلتي بان الاطباء العامين راه كيدوزوا في جميع المصالح، ولكن ما يقدروش يتوفروا على جميع الاجهزه ديال جميع الامور. فمنين كنوصلوا لواحد لا تكنيسيتي كيكون واحد سبيسياليست اللي كيقدر يمشي في واحد
في واحد المسار ديال ان اورغان وحيد، فيقدر ياخذ مثلا لي زاباري اللي كيناسبوا هذاك الاورغان. غير هو خاصنا نفهموا ان الشموليه ديال المريض كيتكلف بها الطبيب العام. ربما لا ميم لونغور. واخا دابا كما قلت لك ملي كيرد لك هذاك لو ريزولتا كيرد لك فيها اشنو هو اللي كان، كتجبد لو دوسيي وكتكتب في هذاك الشيء في لو دوسيي. دونك هذاك المريض لو دوسيي ديالو كيكون غارني وكيكون بيان هذا عند الطبيب العام. كما قلتي هذه جو في اوفرير اون بارونتيز افون دو باسي ا ان اوتر بوين ديال الطبيب العام. سي فري اون اوروب سورتو حنا فرنسا اللي حنا متبعينها بزاف وداك الشيء امبوسيبل كان باسيون يمشي ينقز ويمشي عند ان سبيسياليست بلا ما يمشي عند الطبيب العام، سينو اني با رومبورسي. خصو ضروري الطبيب العام او طبيب العائله يشوفوه هو الاول وهو اللي غادي يكتب ليه اون ريفيرونس فيغ ان سبيسياليست يمشي. حنا غنجيو في هذه القضيه، حنا راحنا ان شاء الله علاش؟ لان في فرنسا اشنو اللي نوض هذا الصداع؟ نوضوه لي ميتياليست، نوضوه هذا لان لي ميتيال شافوا راسهم كيخسروا فلوس كثيره. دونك او بوين دو في ايكونومي سونتي الفلوس كثيره كتمشي ملي كيجي دكتوره. باش غير ما قاطعتكش، ولكن حيت مهمه هذاك كيخسروا فلوس كثيره بدون سبب، هذا هو المشكل الكبير. ماشي لان كذا بدون سبب، بدون سبب. بحال دابا واحد كيمشي كيقول ليه راه دار راني هذه، كيمشي عند الطبيب اللي مختص في هذيك القضيه مثلا كيعطيه بزاف لي زاناليز انيتيل. هو عنده الحق هذاك الطبيب اختصاصي لانه تو يل سو كوفرير، غادي يقول لك هذا السيد جا عندي وكيضروا هذا الشيء، دونك غنعطيه هاد لا باتري ديكزامان. une batterie d'examen qui est trop chère, qui est très onéreuse, coûteuse. Donc ملي هذا الدوله كتضيع في داك الشيء، في الاخر كتلقى بان تو نورمال وبان ما عطاه حتى دواء بعض المرات او كميديكامون. دونك هذيك فلوس ضاعت. حنا شكون اللي كيجي من دايتو راسو كيمشي عند طبيب اختصاصي؟ غير باش نهضروا بواحد الوضوح، موالين لي ميتويال هما اللي كيمشيو ديريكتومون عند طبيب اختصاصي. اما الناس اللي ما عندهمش لي ميتويال راه كيبداو بالطبيب العام. وانا هنا ماشي انا كنقول ما خصهمش يمشيو ولا ما خصهمش، حنا غير كنقولوا من الاحسن الطبيب العائله هو الاول او الطبيب العام هو الاول، اللي هو كتكون عنده نظره شموليه الجسم كله، وهو اللي يعرف يوجه المريض، لانه هو المريض براسو ما كيعرفش. فمثلا واحد كيجي كيقول لك كيحرقني راسي، كيحرقوا راسو عند طبيب عام ملي كيمشي كيشوفوا واش لا طونسيون، واش العينين ما كيشوفش مزيان، واش السيد عام كيبات سهران ما يبقاش هذا البورطابل الليل كله، واش شي حاجه بحال واش كيتعصب بزاف، واش كيتقلق بزاف. دونك كيشوف شي حاجه اللي بسيطه هي الاولى كيبدا بها، وعاد باش الا ما كان والو شك في شي حاجه هو اللي غادي يصيفطو عند نيورولوج ولا غادي يصيفطو على حسب داكشي اللي لقاه هوايا. دونك الطبيب العام او طبيب العائله هو ادرى بالانسان اشنا هو اللي كيضرو ولا هذا. حيت بعض المرات مثلا كتضر جو سي با موا كضرك واحد الحاجه، ولكن كيحس الانسان بواحد العضو اخر، مثلا السخفه العيا هادي ملي كيمشي كيحس بالسخفه كيمشي عند مول القلب، الوغ كو هو عنده اون بيتيت انيمي باغ اكزومبل، عنده اون انيمي. دونك كيشوف الطبيب غير كيشوف الطبيب العام كيدخل عنده لو باسيون ديكو كيشوفوا بحال هكا راه كيبان ليه الي انيمي، كيدير ليها كيبان ليه انيمي، كيعطيه دي زاناليز كتجي لانيمي اون فوا لو كوريج كيولي مزيان. دونك هاد النقطه الاولى حنا شفناها. الدور تاع الطبيب، حنا خصنا نهضروا على الدور تاع الطبيب العام باش الناس يعرفوا الدور ديالو اشنو هو بالضبط. الدور الثاني وهو التربيه، ليدوكاسيون ولكن الى سمحتي قبل ما ندوزو للتربيه، غير باسكو هذا الكلام اللي قلتي دابا كنظن بانه مهم، وبانه غير باش نعاود نديروا له واحد لو بوتي ريزومي. دونك الدور ديال الطبيب العام هو انه يتكلف بالمريض في الشموليه ديالو، يعني يكون هو اللي كيعرفو مده طويله، كيكون كيدوز ليه، كيعرف لي بوبو ديالو، والا ارسلو للطبيب الاخصائي راه خاص المريض يطلب من الطبيب الاخصائي ديالو انه يصيفط واحد الرساله كتسمى كونت ريفيرونس للطبيب
العام ولا طبيب العائله، بيان سور انه يعني يكون واحد الطبيب كيعرفك وكيعرف جميع الادويه اللي كتستعمل الى اخره. واذا سمحتي يا دكتوره واحد الوقيته يعني، وهنا كيبقى فيها الحال بزاف. علاش؟ لانه هذا لو سيستيم اللي كنتكلموا عليه كاين في دول اخرى، وفايت لي خدمت يعني في مستشفيات مثلا في فرنسا، وكتلقى بان هذا هو السيستيم اللي كاين، بل اكثر من هذا. يجي عندك واحد المريض اللي كيجيب لك لا ليتر ديالو، ولكن مثلا كتحس بان ناقصك واحد المعلومه، ناقصك واحد الانفورماسيون، كيكون عنده الرقم يعني، لانه كيكون مسجل مع واحد الطبيب، كيكون عنده الرقم ديال الطبيب. الطبيب كيعيط للطبيب وكيسولوا على ذاك المريض، وهذاك الطبيب كيقول له جميع المعلومات. هنا للاسف راه يعني هذا يعني في دوله اللي نقدروا نقولوا بان فيها واحد المستوى ديال الوعي ولا ديال الدراسه ديال الناس اللي شويه طالع. هنا للاسف انه وهذا الشيء تكون كتعرفي، وجميع الاطباء ربما اللي كيتفرجوا فينا اليوم كيعانيوا من هذا المشكل ديال مرضى اللي كتلقاه كياخذ 3 4 الادويه، ما عارفش الاسماء ديالهم، ما جابش معاه الدواء ديالو. كتلقى بيغ كو سا دوزنا يعني مع مرضى اللي كتقول له واش فتحتي، كيقول لك ما عرفتش واش عمري فتحت، او لا كيقول لك مثلا راه فاتح، كتلقى لا سيكاتريس هنا، ولكن اشنو فتحتي، اشنو المرض، الله اعلم الى اخره. وهذه امور اللي سيئه اللي ما غاديش تقدر تمكن الطبيب كيفما كان انه يدير ان بون سويفي. دونك اذا كان واحد الطبيب ديال العائله اللي هو اوبليغاتوار يدوز عنده، فبطبيعه الحال هذاك المريض كيولي عنده واحد الورقه، او عندنا حنا واحد الطبيب اللي نقدروا نعيطوا عليه كيقول لنا ها شنو فتح، ها الدواء اللي كياخذ دابا، ها الدواء اللي ها علاش، ها واحد الدواء زادوا ليه واحد الطبيب اخر اختصاصي في العينين او لا في الجلد، زادوا هذا الدواء هذا حتى هو كيتقيد، كتشوف واش كاين دي زانتيراكسيون مع الادويه اللي تقدر تعطيه انت، فكيولي المستوى ديال الصحه ديال المواطن كيطلع. فهذا السيستم اللي كيبان لي يعني ضروري. دونك بيان سور حنا جايين ان شاء الله، حنا غادي نوصلوا ليه لا، ولكن اللي كيبقى فيك عاوتاني الحال وهاد الامور اللي خصها تقال. انا دابا يعني 13 عام دابا باش دخلت في كليه الطب، في السنه الاولى ديالي في كليه الطب قالوا لنا بانه هذا السيستم راه قريب يجي للمغرب. دونك صافي 13 الامور شويه ثقيله يعني، خصنا شويه ديال البوستيوه، ولكن ان شاء الله غادي تدوز، غادي تجي بطبيعه الحال اوبليجي، لان حتى لي ميتيال ديالنا يكومونس ا سوفرير، وميم لي باسيون راه حسوا بها، كيدفعوا لي ميتيال وكيدفعوا ما كيرجع لهم والو، ولا كيرجع لهم داكشي ماشي هو هذاك، ولا كيديروا هذا وسميتو، كيحسوا بداك الاحساس بانه كاين اسمه. دونك لي ميتيال حتى هما يسون سور شارجي، غادي يطلبوا من الدوله هذا، وغادي يكون اصلاح في الغالب، غادي يكون اصلاح باش غادي يبدا داكشي تدريجي، لان هادشي ماشي هو غير ايكونوميك، ولكن في مصلحه المريض، في مصلحه المريض. وبزاف الناس راه دابا وعاو وعرفوا هاد القضيه، قليل الناس اللي ما عارفينش بزاف. داكشي علاش حنا خصنا نوضحوا حتى الدور ديال الطبيب العام او لا طبيب العائله، وشنو اللي كيقدر يدير، لان بزاف الناس ما عارفينش القيمه بزاف ديال الطبيب العام. وهذا هو الهدف. ما تنعلمش انا كنقول لك الراي ديالي اللي لاحظت واللي درت. دونك كما اذا التربيه من دونك دور الطبيب الثاني، الحاجه الثانيه تاع العائله هي التربيه، فيها التربيه الجنسيه، فيها التربيه تاع دوك لي زادوليسون، كيولي يجي عندك الطبيب عنده الثقه فيه اكثر من والديه، فكيوري ليه مثلا مخاطر ديال لا سيجاريت، تاع لا دروغ، ديال سميتو، يقدر يدير هو لو دياغنوستيك، يجيبوا باه دايخ ولا كيقول لك راه كذا كذا، وكيلقاه كياخذ شي حاجه، كيوري ليه لو سيدا، كيشرحها ليه وكيوري ليه اسمو لي موين دو بروتيكسيون، كيولي تيولي هذا السيدات حتى هما مثلا بحدا وبقى صغيره يلاه ولدت ما عارفاش كيترضع، ما عارفاش كي سميتو، كتوري ليه يوريو ليها كيفاش ترضع وكيفاش اسمو. كاينه واحد التربيه، واحد التربيه اللي كتوري لهم امراض الجنسيه اشنا هي حتى ما بين المراه والراجل، الزوج وهادي وكذا كذا. من غير هذا الشيء بغيت نسيت واحد النقطه قبيله اللي قلتها، وهي خصنا نحييو الطبيب العام او لا الطبيب العائله، لان تقريبا انا كنقول شي 60% تاع الكونسير تاع لو سان اللي دياغنوستيكي باغ لو ميدسان جينيراليست، لانه كتجي السيده واخا كتجيك هي عندها عاد الترويحه مروحه ولا ضاربها البرد ولا كتكحب، بما انك دير لها ان اكزامان جينيرال بور اون فام سي بريمورديال دو بالبي لي سان. دونك كون tu palpes tu trouves ان نودول، كتلقى واحد النودول، كتكتب ليها دير ايكو بلس ماموغرافي، اوتوماتيكمون كتردها لك، بارفوا كتلقى بيغاس 4 ولا 5.
دونك ها حنا ولينا في كونسير دو سان الوغ كو جات هي على الحلاقم. كذلك بور السيدات كتنصحهم، كتوري لهم لو فروتي سيرفيكو فاجينال اشنا هو. كاينه السيده اللي عندها 50 عام ما عرفاش اشنا هي مسحت عنق الرحم، اشنا هو لو فروتي سيرفيكو فاجينال، كتشرح ليها وكتوري ليها، وبيتيتر كدير ليها انت ان بريليفمون عاد باش كتصيفطو لو لابوغاتوار. دونك هاد النقطه كلها عاد باش دور تاع الطبيب العام او لا الطبيب العائله في لي زورجونس. بارفوا كيجيك دري مثلا خاوي على عينيه شي حاجه، كتغسلها ليه دغيا بالسيروم وتغطى ليه وتصيفطو عند لوفطالمو. كيجي دريري صغيور ان بيبي ولا شي حاجه مخنوق، كدير ليه لي بروميي تاع السكور. كتقدر تحيد ليه ان كور اترونجي. شحال من مره واحد لو كور اترونجي داخل ليه هنا في نيفو كيجي عبر ريحه خانزه في فمو، وفي هذيك كدير اسمو كتجبد هذاك الوغ كو ان جيست تري سامبل. بزاف د الحوايج بحال هكا. فالدور تاع الطبيب العام او لا طبيب العائله هو واحد الدور اللي كبير بزاف بزاف. من غير هذا الشيء كله اللي قلنا لك الدور ديالو عاد باش التوجيه كما قلتي يا دكتور انس، التوجيه هذا اول واخر حاجه، لانه ملي كيعرف شي حاجه اللي خاصها تمشي لهذا غادي يوجهها. وهذه المنظومه خاصها تكون عندنا في المغرب وخصنا نتبعوها، وخصنا الناس يوعاو بهذه القضيه. يكون عندهم طبيب العائله اللي كيعرف ليستوار دو فامي، كيعرف لا فامي اكس لو بير ولا ميغ، اللي كيعرف لي مالادي ايريديتير، كيعرف لاليرجي ديالهم، كيعرف اشنا هما، كيولي عارفهم مزيان. ملي كتدخل سميتو وكيجيب له دوسيي عارف مزيان اسميتو اللي بيان سور راه داكشي اللي يقدر يديرو كيديرو، واللي خصو استشاره او لا خصو شي حاجه اللي فوق منه ولا هذا هو كيصيفط. وكيشرح ليهم الامراض، كيشرح ليهم الادويه، كيشرح ليهم كل حاجه، كيثقفهم حتى من الناحيه الصحيه ديالهم، وكيوري لهم زعما الطبيب العام راه شيء اللي هو. انا ماشي كنهضر على الطبيب العام وكنخلي الطبيب الخاص الاختصاصي باردون الاختصاصي. خصنا نصحوا حتى هاد الكلمه، لان كنقولوا طبيب خاص وطبيب عمومي. طبيب عمومي راه هو اللي كيخدم مع الدوله، يا اختصاصي يا طب عام وخصوصي، وهو الطبيب ثاني اختصاصي او لا عام، ولكن كيخدم بوحدو عنده الكابيني ديالو وهو بوحدو. خصنا نصحوا هذه الكلمه. لا بالضبط، انا كنظن بانه يعني الكلام ديالك واضح، وكنتمنى انه الناس غادي يوصلهم. الوغ بطبيعه الحال بعدا اللي عنده شي سؤال يطرحوا لينا باش نحاول نقرا بعض الاسئله. راه نتبع معكم الاسئله. غير هو كيبان لي بانه الاغلبيه الاسئله ديجا كتلقاو الطلبه جاوبات عليهم. ربما الا التحقتم يعني في الاخر اللايف غادي يبقى مسجل. فوالا الوغ اون اتوندون الاسئله ديال الناس. غادي خصنا ندير واحد لا بوتيت بوز، تسمحوا لي، لانه خصني نسلم على واحد السيده يلاه دخلت دابا اللايف وهي الوالده. نسلم عليها. دونك السلام عليكم، صافا كي دايره لاباس؟ وكنظن بانها قرات معك يعني في مي بيان سور مي بيان سور مرحبا. حنا من الجيل التسعينات، من ملي تخرجنا في التسعينات فاش خدمنا، يا فاش كنت زاديتي انت دكتور انس. المهم كانت هذه ملي فتحتي هذا القوس غنفتح معك هذا القوس، لانه نقول لك انا دابا هاد الطلبه تاع دابا الاكثريه ديالهم كيديروا تخصص، ما كيديروش الطب العام كل شيء. دونك الطب العام تقلص. دابا حنايا بعدا نهضر على النسبه تاع الاطباء اللي عندنا بعدا في المغرب. عندنا يلاه 8 تاع الاطباء لكل 10,000 مواطن. الوغ كو لورغانيزاسيون مونديال دو لا سونتي كتقول خصنا يكون 23 طبيب ل 10,000 ديال المواطنين. دابا الاطباء العموميين باردون العام، الطب العام يلا عندنا 9,000، الوغ كو الاختصاصيين عندنا 15,000. دونك دابا هذا الوقت كنشوفوا بان الطب الاختصاص غادي وكيكثر، والطب العام كيتقلص. ملي كيقلال هذا راه غادي يولي عندنا مشكل فيه،
لانه كما قلنا حنا دابا كنشجعوا الطب العام، وبان كلشي العائلات خصهم يكون عندهم طبيب ديالهم في الحقيقه اللي كيمشيو ليه واللي عندهم واللي هذا من ناحيه. وكنشجع كذلك الطلبه باش ملي يتخرجوا ضروري يمشيو للنواحي النائيه، النواحي البعيده والنواحي اللي يسمو. انا دابا حقا انا في الدار البيضاء، انا دابا في الدار البيضاء، ولكن انا والزوج ديالي، حيت حنا بجوجنا اطباء، ملي يلاه تخرجنا من لافاك، ملي حنا ديك الساعه اطباء عامين تاع الطب العام، مشينا للعطاويه. ان بتي كوكو تاع الناس العطاويه، باسكو جو غارد ان غران سوفونير. ميرسي بوكو ميرسي بوكو. في الوقت هذاك كنا حنا في التسعينات، حنا جوج اطباء ل 150 الف ديال السكان، يعني العطاويه ونواحيها كلهم حنا بوحدنا. الوغ كو دابا تبارك الله العطاويه ولات كبيره، ولات فيها الاطباء كثار، ولا فيها بزاف. حنا بوحدنا اللي وكنا مع الدوله في داك لو طون، في داك الوقت كنا ديك الساعه. وكنشكر هذوك الناس ديال العطاويه لان مرحبوا بينا، وحنا جينا من كازا ما كنعرفش انا تما نهائيا هذا، ونيت ماشي من تما، ورحبوا بينا وعنقونا بوحده، ولعبنا واحد الدور كبير لان عطاونا دار سكننا تما. وهذا وسميتو كنا كنخدموا تقريبا 24 ساعه، ما كاينش اسمو. عندنا دار الولاده، عندنا واحد تاع البيولوجي، عندنا كلشي كنديروه، ولكن كانت تجربه هائله. وفرحت بزاف لان دوك الناس محتاجين لينا اكثر من هنا في المدن. نعم. لان كنشوفوا الاطباء دابا كلهم هاد لي جان تيبقاو غير في المدن، كيبقاو في المدينه، ما تيخرجوش. ما نعممش، ولكن الفكره مفهومه. نعم صحيح انه ربما الامور كتغير، ولكن عاوتاني ما نقدروش نعمموا على الجميع لانه كاين واحد العدد كبير. لا ما تنعممش على الجميع يعني، ولكن مفهوم. انا ما تنعممش على الجميع، غير انا بغيت حطيت التجربه تاعتي الشخصيه. نعم. وبغيت نقول بانني راه ما ندمتش عليها، وبانه واحد التجربه كانت رائعه. وشفت ذاك الوقت لا بيلاغزيوز اللي كنا قريناها وما كنعرفوهاش، ودابا الان ما بيناش، وبقيت هذاك الوقت وحضرنا فيها ومشينا وشفنا لا نوفيل، وشفنا دوك لي باغاج اللي فيهم هذاك الشيء كاين، وشفنا حضرنا ديك الديزانفيكسيون ديال لي جيت، وحضرنا كل شيء. داك الشيء كان داك الشيء رائع، لان ملي كتشوفي داك الشيء تحضري ليه ماشي بحال كي كتقرايه. مشينا لي زيكول في البوادي الداخل، وداك الشيء لقينا الاطفال اللي فيهم لاتين اللي ما بقاتش دابا لاتين. لذاك الوقت في هذوك داك الشيء الداخل كانت واحده سميتو، وملي كتعطي ان سيرفيس وكتخدمي وكتلقاي النتيجه وداك الشيء كتفرحي لان عندك النتيجه ديالك. داك الشيء علاش انا شجعت وكنشجع هاد لي جون. ما فيها باس الا داروا واحد العام ولا عامين وداروها في الاماكن النائيه، يديو اجر وتيخدموا مزيان وكيتعلموا مزيان. حتى ماشي كيتعلموا لانهم مشاو معلمين. ما كتقدرش دير شي حاجه اللي ماشي هي هذيك راه حياه انسان، راه خصك تكون ما دير الحاجه حتى تكون عارف واش تقدر ديرها ولا ما ديرهاش. ولكن تي دوفون لي زورجونس. فمثلا بحال دابا سيده كانت جات عندنا في السونتر دو سونتي مسكينه 3 جور وهي ايل سوف عندها ريتونسيون بلاسنتير، الريحه هكا كتعطي. الوغ كتشدها ان سول جيست، كدير غير بحال هكا كتخرج لو بلاسنتا، كتعطيها لي زونتيبيوتيك، ها انت عتقتي روح. عرفتي هذيك واحد الفرحه كتحس بها كيفاش. وعتقتي هذيك السيده اللي كون بقات مسكينه في الدوار، ولا كون بقات كون ما عرفتش بقى وقع ليها. دونك انا داكشي علاش غير التجربه ديالي خاصه هضرت بها وبغيت نقولها اليوم، وهذا الشيء علاش. بالعكس كنشكروك بكل فرح، وكنشكروك على هذه المبادره، لان ايفيكتيفمون هادشي اللي بغينا نسمعوا، هادشي اللي بغينا الناس يسمعوا ويعرفوا الدور ديال الطبيب، يعني ديال العائله والطب العام، ولكن ايضا الاطباء ربما اللي باقي يلا غادي يبداو لي كارير ديالهم حتى هم يسمعوا هذا الديسكور لانه مهم كما قلتي. ولو روتور ديكسبيريونس دائما كيعطي هذه لا بوسيبيليتي ديال الواحد دو سو بروجتي في امور اللي ربما ما كانش كيفكر فيها، ولا ربما كانت كتجي بعيده، ويعرف بانه بالفعل راه ماشي حتى شي حاجه اللي مزيانه، هي ضروره اللي خصو يتعايش معها. ف الو الى رجعنا للموضوع، راه قلبت على اسئله الحقيقه ما كرهش الناس يطرحوا لنا اسئله اللي ما تكلمتيش عليهم، لانه راه الاسئله ديالكم كتلقى الى رجعتوا للاول ديال اللايف تلقاونا هضرنا على هذا الشيء، فكنحاول نلقى مازال شي سؤال باش نحاولوا نجاوبوا عليه. الو
ب الوغ بون كاين واحد السؤال. الوغ علاش الاطباء ديالنا ما كيرضاوش وكيكونوا منفخين، ودابا اش غنقول ليه، في عوض يتعاملوا لا لا ما منفخينش، المهم. لا لا خويا ما منفخينش ما كيتنفخوش. نقول لك انا علاش منفخين. كاين شي وحدين ماشي منفخين، مي كيكونوا مساكن ديباسي، كيكون خدمه كثيره، كاين الضغط كثير، سورتو بالنسبه للناس اللي كيخدموا في المستشفيات. نعم. الوغ الا رجعنا الا بغينا نهضروا بلي شيفر، الناس اللي كيخدموا في المستشفيات كيكونوا عندهم واحد الضغط كثير. هذا الشيء علاش اللي كيكون ما عندهمش اسمو. اما من غير هذاك الشيء نو با دي تو، نو با دي تو، ما منفخين والو. كنشاطرك الراي. وراه تكلمتي على الارقام، وراه بغينا نرجعوا للارقام حتى هما مهمين الناس يعرفوا. فوالا عندنا 22000 طبيب للاسف في المغرب، ما بين 27000 ما بين الاخصائيين والاطباء اطباء العائله، وهذا واحد الرقم اللي هو فظيع. يعني راه قليل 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 بزاف، وبعيد كل بعد على راه لو ام اس. ماشي كتقول لك خاص يكون عندك 23 طبيب، لا، كتقول لك خاص يكون عندك 23 طبيب لكل 100000 كل 10000 نسمه على الاقل. على الاقل وي اكزاكتوم. احنا بعاد على هذا، وخاصه ملي كنقارنوا الامور خصها تقال، لان ما عرفتش علاش كيبغيو يخبيوها. ملي كنقارنوا مع دول اللي كنعتبروها قراب لينا، يعني على المستوى ديال مع الجزائر، مع تونس، مع الاردن، مع البرتغال، كنلقاو بانه بعاد عليهم بزاف. وهذا امر اللي هو مؤسف، وماشي فقط في العدد ديال الاطباء، ولكن ايضا في العدد ديال الاسره ديال المستشفيات، وفي العدد ديال المصحات الخاصه. فاحنا باقيين بعاد، فخصنا ربما نزيدوا نطوروا من هذا الدومين، ونحاولوا نفورميو بلوس دو ميدسان. ولكن للاسف حنا دابا مشينا لموضوع اخر، ولكن ربما هو انتريسون. المغرب كيطمح انه يفورمي بلوس دو ميدسان، ولكن في نفس الوقت ما كيديرش واحد الاستراتيجيه اللي هي كافيه. يعني واش فراسك دكتوره بانه كل عام من هاد الاطباء اللي هما قلال بزاف كاين 700 طبيب كيمشي من المغرب باش يمارس الفرنسيه، كيهاجروا بيان سور، كيمشيو يديروا سبيسياليتي ديالهم وكيبقاو. سي نورمال. خليو بغيت واحد النقطه اللي بغيت نشير ليها بزاف، وهي انه في مثلا كنشوفوا حنا فرنسا، حيت هي اللي الجاره ديالنا واللي كنتبعوا عليها، ان الطبيب العام عندهم همايه، عنده طبله، عنده ستيتوسكوب، عنده اباغي طونسيون، ياك، عنده ترمومتر، عنده داكشي دو باز، ما عنده والو. حنا الاطباء الطب العام يسون تري ارمي، يسون ارمي، مسلحين. شكون دابا الطبيب العام اللي كتدخل عنده ما تلقاش عنده ليكوغرافي؟ اون فرانس الطبيب العام ما عندوش ايكوغرافي. حنا كلشي عندهم ايكوغرافي. دونك كاينه ليكوغرافي، كاينه لو سي جي، كتلقى عنده باش كيدير تاع القلب، كتلقى عنده بزاف تاع الالات وبزاف الحوايج. علاش داك الطبيب العام عنده هذا الشيء؟ وعلاش؟ لانه ملي كيتخرج كيبقى يقرا وكيدير دبلومات وكيدير دي ديبلوم انتر يونيفرسيتير. هادوك لي ديبلوم الا حسبتيهم، حنا كنقولوا الطبيب العام الطب العام عنده 8 سنين مثلا، وباش يدير الاختصاص كتمشي 4 سنين 5 سنين اكثر. الا جا هذاك الطب العام وقريتي شفتيه شحال قرا في حياته، راه عنده هذيك 8 سنين، ماشي هذيك 8 سنين. كيدير مثلا واحد عامين تاع لا جينيكو ميديكال، كيدير واحد عامين ديال الطب السكري، كيدير واحد عامين ديال لي مالادي دي زو ارتيكولاسيون، كيدير واحد عامين تاع مالادي دي سبور ديال ميديسين دو سبور. الا حسبتي هذاك الشيء كتلقى عنده واحد 10 سنين اخرى، راه ماشي غير 8 سنين، كتقولي 18 عام تاع القرايه من غير لي فورماسيون، من غير لي فورماسيون اللي كيمشيو دائما. قبل من ملي كانت كورونا، دابا راه حنا حبسنا، قبل من كورونا راه كانت تقريبا شاك سومين اللي هي كيداروا لي فورماسيون، كتمشي تحضر دي بروفيسور كي سون ماروكان، دي بروفيسور اللي جايين من برا، اللي هذه باش كتبقى على باج، باسكو ان ميدسان خصو يكون على باج. ان ميدسان كي نو لي با، كي نو سوي با لي نوفوتي بوندون 3 موا الى 3 شهور، ما قراش ما شاف والو، سي ان ميدسان ديباسي. حنا كل نهار كتكون حاجه. حنا كنشوفوا دابا غير في كورونا، شتي غير في كورونا، ملي بدات كورونا لدابا شحال هذاك لو فاكسان، شحال من مره هضروا عليه، شحال من مره سموا الادويه اللي كنا نعطيو. المره الاولى ما تعطيوش لي كورتيكويد، شويه عطيو لي كورتيكويد، شويه اشاك فوا
كتكون دي نوفوتي، كيكونوا دي زيتود، وهذا امر اختراعات خصك تتبع هذاك الشيء. دونك الطبيب هو قرايات دائما خصو يقرا، دائما خصو يكون على باج، ويكون الا بغى يكون واحد الطبيب ناجح في حياته، واحد الطبيب اللي كيأدي واحد المهمه، واحد الطبيب اللي هو كيدير مصلحه تاع المواطنين ومصلحه تاع الصحه ديالهم. تماما. هذا جو بونس من افضل لي ميساج اللي كان ممكن يعني نختموا بهم ولا نكملوا بهم لايف، لانه مهم بزاف الناس يعرفوا بانه الطب ديناميك، وبانه راه الدراسه فيه راه كتبقى مدى الحياه، وبالتالي امور كتجدد. حنا مثلا في طب العيون دكتوره تكون في راس امور اللي اليوم روتينيه جدا يعني كنديروها في جميع المصحات ديال العينين وفي جميع المصالح ديال العينين، امور اللي دابا ولات عندنا عاديه كدار يوميا. هذه 10 سنوات ما كانتش، ماشي كانت باقي قليله او لا، ما كانتش نهائيا. فالامور كتطور بواحد السرعه، والسرعه غادي وكتزاد. فالطبيب مجبر على انه يواكب هذا الشيء هذا، وخصهم يعرفوا الناس هذه القضيه هذه، بانه راه كاين واحد لي فور اللي كيبقى حتى من بعد السنوات ديال الدراسه، لان ضروري مؤكد. هو في جميع الميادين هذا الشيء كاين، ولكن في الطب لانه كتشوفي حياه الانسان، واش حياه الانسان قدامك خاصك تحافظي عليها، خاص يكون امن داكشي اللي غتعطيه. الدواء الا بغيتي تكتبو خاصك تدور في راسك على 100 دوره، واش هذاك الدواء غادي يصلح لهذاك السيد ولا ما يصلحش ليه، واش فيه دي زيفي سكوندير، ياك ما داك السيد عنده الكلاوي مرض، ياك ما عنده الكبده مريضه، ياك ما عنده هذه، عندك تضر هنا عندك تضر هنا. دونك هذا الشيء غير دواء الا بغيتي تكتبيه. عاده باش التشخيص خصو يكون تشخيص صحيح باش تعطي الدواء اللي غادي ينفعو، ماشي واحد الدواء اللي غادي يضرو، لان الادويه راه كنعرفوها كتنفع الجهه وكتقدر تعطي واحد لي زيفي سكوندير شي حاجه اخرى. دونك تعطيها خصك تعطيها في الاتجاه الصحيح، ماشي تعطيها غير كومسا ولا هذا حتى تجعل النتيجه عكسيه، ماشي النتيجه ناجحه كي بغيناها حنايا. نعم. لا يعني بكل الوغ كان واحد السؤال ديال واحد السيده كيرجع بزاف، ولكن غادي نجاوبه. وكنتمنى انه هذه القضيه كنتكلم عليها في كل لايف، وكنتمنى الناس يفهموا. الوغ الناس اللي كيطرحوا اسئله على امراض اللي عندهم او على اعراض اللي عندهم وكيطلبوا يعني التشخيص في لايف، راه ماشي معقول نهائيا. راه كنتمنى انكم تكونوا على الاقل فهمتوا. دابا راه يمكن عام وحنا كنديروا لي لايف في الشفاء، ودائما كنقول نفس الهضره، راه ما يمكنش التشخيص بهذه الطريقه. راه ماشي المشكل عندنا حنا، راه المشكل خصو يكون عندكم نتوما. راه نتوما اللي كديروا راسكم في خطر انك تطلب التشخيص بهذه الطريقه. راه الدكتوره دابا تكلمت على عدد من الامور اللي كندوزو منها، والمسؤوليه الكبيره ديال التشخيص وديال انك تعطي دواء. فراه ما تيدارش بهذه الطريقه. خصنا على الاقل الفحص. بعض الامور صحيح تقدر تدوز بلا فحص، ولكن على الاقل كيكون في واحد السريه بينك وبين الطبيب ديالك اللي كتكلموا مطولا على امور دي. ماشي هكا في لايف كنطرحوا سؤال انا عندي شقيقه بهذه الطريقه اشنو نقدر ندير باش نحيدها. كنتمنى انكم تفهموا بانه الهدف ديال اللايف ديال الشفاء هو انه بكل بساطه كناخذوا واحد الموضوع وكنتكلموا على المسائل العلميه اللي كتحيط به، ولكن ماشي يعني في المستوى ديال الفرد او ديال الشخص. فكنتكلموا على الموضوع باش اللي عنده ذاك المشكل يبغى يعرف عليه اكثر يقدر يعرف عليه اكثر. ولكن هذا راه ماشي تشخيص، وماشي كنقول لك دير هذا الدواء، وماشي كنقول لك دير هذه العمليه او دير هذا ليكزامان كومبليمونتير. فكنتمنى هذا الميساج يدوز. ما عرفتش الراي ديالك انت يا دكتوره في القضيه. وي دكتور، جو سوي تري داكور افيك فو. دابا في اللايفات او لا حتى في الواتساب ملي كيدويو معاك باغفوا لي باسيون ولا شي حاجه، جوج حوايج اللي كنقدر انا نجاوب عليهم. اولا كنقدر نشرح شي مرض الا هما طلبوه مني، كنقول لهم اودي هذاك المرض ها كي داير كنقدر نشرحه. ثانيا كنقدر الا كانوا ادويه اما كتبتها انا اما كتبها طبيب اخر كتقول لك لاش كيصلح حتى الدواء كنقدروا اما باش تنوض دير التشخيص بالواتساب او لا باللايف وتعطي ادويه بالواتساب او لا باللايف، هذا غير معقول. حيت الانسان خصك الفحص تاع المريض وعاده باش التشخيص تاع المرض. اما وداك الشيء خصو يكون حي بينك وبين المريض، ما غاديش يكون داك الشيء بالفيرتويال ولا داك الشيء بالتليفونات ولا داك الشيء ما يمكنش. خاصك التشخيص يكون قدامك السيد وكتفحصو وكتشوف كل حاجه وكتلمس وكتعرف لا طومبيراتور وكتعرف لا طونسيون وكتعرف اي حاجه وكتصنت في الستيتوسكوب هنا وكتسمع هنا باش كتعرف اشنو هو اللي عنده هذاك السيد المرض، عاد باش كيكمل تكتب الدواء. اما باللايف ولا بالتليفون ولا بالواتساب ولا بشي حاجه هذاك الشيء
ما كاينش ما خدام. كاين مساعدات حقا، كاين الانسان كيطلب منك شي حاجه ما فهمش واحد المرض وما هذا، اوني لا بوغ اكسبليكي بوغ كلاريفيي باش نوريو للناس ونوعيوهم ونوريو لهم الطريق الصحيح. الا كان طلب منك فين غادي يمشي ولا شنو اللي غادي يدير ولا هادي ولا هادي، كتقدر توري ليه وتنصحو. النصيحه ولكن باش تكتب الادويه كومسا هذا. ونقدر انا تقول لي واحد شي حاجه ونوض انا نعطيك واحد الدواء دير ليه اليرجي. كاين دي زاليرجي اللي كيداروا كومسا، اي دواء تقدر دير ليه اليرجي، راه سباس فور ان اوتي سباس كيديروا به اليرجي. نعطي انا الدواء كومسا يدير اليرجي. اشنو هي معنيتها؟ نو خصني نجي عندك ونسولك ونشوفك واش عندك دي زاليرجي، واش عندك هذه واش عندك هذه، علاش يمكن لي نكتب واحد الدواء. هذه معروفه تماما. الوغ واحد السؤال بون جاوبتي عليه كنظن ما فيها باش نعاودوا نهضروا عليه. الوغ كاين مشكل. مرحبا. ياسين كيسولنا شنو هما الحوايج الجداد في الطب العام اللي كيخصك تكون متبع المستجدات فيهم. فربما تكلمتي على اهم حاجه وربما اللي كتصوتي فهي كوفيد. طبيب اللي قرا في الكليه هذه مثلا 10 سنوات راه ما كانش كوفيد، دونك ما ولا هذه عام ما كانش كوفيد. فهذا مرض جديد، فخاص الطبيب يمشي يقرا عليه، يعرف شنو هما لي سيمبتوم ديالو، يعرف شنو هو الادويه ديالو، يعرف كيفاش يتعامل معاه الى اخره. فعدد من الامراض بحال هكا كيكونوا جداد، وعدد من الامراض اللي هما قدام كيبانوا فيهم مستجدات، يا اما في الطريقه ديال التشخيص يا اما في الطريقه ديال العلاج. وبزاف ديال الادويه راه الناس خصهم يعرفوها. بزاف الادويه راه ديناميك، يكون واحد الدواء ربما خدام مزيان ولكن كتجي واحد الفتره كيبان بانه فيه بعض الاعراض الجانبيه اللي كيديروا عليهم ابحاث، فكيقولوا هذاك الدواء خصو يتحيد. فالطبيب خصو يبقى متبع هذه الامور باش يعرف فين هما الدويات. لا انا جاوبت في بلاصتك لانه بحال شويه ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى شي مشكل. حنا اوني تو لي دو دي ميدسان بحال هذاك الشيء علاش كاينه انفورماسيون كونتينيو. كاين خص دائما يكون في هذا داك الشيء الجديد. عن طريق حنا تابعين لفرنسا بزاف، ولكن خصنا فرنسا، خصنا امريكان، خصنا العالم كله، الصين. هادو ثلاثه تاع لي بول اللي خصنا حنا نتبعوهم كلهم ونشوفوا اشنا هما المستجدات واشنا هما اللي هذا، باش نعرفوا باش تخدم، وباش لي باسيون ديالك الا سولوك كتعرف اشنو اللي تجاوب واشنا هو اللي كاين، وباش تخدم نيت باش تخدم باش تعرف اشنا هو اللي هذا. ما يمكنش ليك تبقى بداك الشيء القديم هو اللي خدام به. ميدسان اللي قلت لك 3 شهور 3 موا الا ما قراش وما شافش اشنو هو المستجدات، سي ان ميدسان كي ديباسي. ما كاينش، ما كنهضرش على عام وعامين سي تو براتيك با بوندون ان ولا 2 ans صاي راه بحال تو ني بلي ميدسان. هذه معروفه، راه ما تبقاش تعرف حتى تكتب لي ميديكامون، ما تبقاش تعرف حتى شي حاجه اللي هذا. نو سي ان براتيسيان، حيت هو لو ميدسان سي ان ارتيست، سي او ميم طون واحد اللي عنده حرفه في يديه، خدام في يديه، خدام بيديه. دونك خصو يخدم باليدين وبالعقل بجوج. الا هو ما خدمش بيديه ولا ما خدمش بالعقل، ان شيروجيان الا ما خدمش بيديه واحد الوقت صاي سي فيني. ما هذه العقل ديالك الا ما قريتيش. نعم. كاين واحد السيد ممكن كيقول لنا علاش ما تفكروش انكم ديروا جمعيات وديروا يعني محاضرات وديروا يعني تبادل ديال كلشي كاين جمعيات وكاين محاضرات وكاين كلشي كاين الحمد لله. وكنشكروا ربما بصفه اسبوعيه كنشكروا الشفا ميديا اللي دار دابا هذا اللايف. ها هي وضحات فيه بزاف تاع الحوايج وبزاف تاع اسمه، وغتلوحها في لاباج ديالها. دونك اللي بغى يعرف هذه القضيه غادي يبقى اللايف هذا راه غادي يشوف اللايف وغادي يدير سميتو. كاين كلشي، كاين جمعيات وكاين هذا، وكنشرحوا للناس واللي جا كنشرحوا ليه كلشي كاع اللي بغى يعرف مرحبا. راه كلشي كيعرف اشنا هو هذا الشيء اللي منصف كيسولنا على انخفاض ضغط الدم. واش نقدر نمشي عند طبيب عام على ود انخفاض ضغط الدم؟ بيان سور انخفاض ضغط الدم بيان سور غادي يمشي عند الطبيب العام هو الاول، غادي يعبر ليه لا طونسيون، غادي يشوفها شحال، غادي اوسكولتي لو كور ديالو كما قلت لك. راه كاينين حتى لي سي جي يديرهم، غادي يعرف لا كوز شنو هي تاع داك انخفاض ضغط الدم، واش كاين اون اوتر كوز
واش السيد كياكل مزيان، واش السيد كيسهر بزاف، واش السيد كيخدم بزاف، واش لي ستريسي ولا نون ستريسي. غادي يعرف بزاف د الحوايج. انخفاض ضغط الدم غادي يقدر يعطي تحاليل، يقدر يعرف بزاف د الحوايج. الطب العام هذه المساله هي الحاجه الاولى اللي خصها. الطب العام كيدير كل شيء. الطب العام انا نقول لك كاين ما عندوش واحد الحدود، ما عدا بعض الحدود اللي هي كبيره، قلت بحال الجراحه بحال الطب العام يقدر واحد مهرس، حيت في المحلات النائيه وداك الشيء يقدر يدير ان بلاطر، يقدر يديرو شي واحد اللي مهرس، يقدر بزاف الحوايج يقدر يديرهم الا كان كيتقنهم وكيعرف ليهم غادي يديرهم، سي نورمال. يقدر يدير سونداج، يقدر يدير هذا سميتو بلاسمون تاع لي دي، يقدر يدير بلان دو تروك اللي هما كيقدر يديرهم وكيعرفوا ليهم مزيان. اللي كيعرف شي حاجه راه كيديرها وكيديرها مزيانه متقونه وكل شيء كيف ما خصها دار، ماشي غير كيطفل عليها، لانه كيكون خدم فيها شحال في لو سيرفيس اللي ملي كان كيدير التدريب وملي كان هذا دونك مدرب عليها. اللي ما كيقدرش يدير هي قلت لك بحال الجراحه، بحال الاورام السرطانيه ديك التتبع ديالهم اللي هذه. كاين بعض المرات الامراض يعطيك لان العنف ما كان هذا هو راه حتى هو خاصو يعرف عند من غادي يوجهك، يعرف علاش غادي يوجهك. فوالا التوجيه هذا هو باش انت ما تضيعش وقتك، ما تضيعش صحتك، ما تضيعش. لا التوجيه بيان سور ملي كيوصل لواحد الحد راه كيوجه. اييه تماما. والله غير خص هذا. اخر سؤال ونتمنى يعني يسمحوا لي الناس اللي ما طرحش الاسئله ديالهم، ولكن ما يمكنش عاوتاني نجاوبوا على كل شيء، وربما الدكتوره تعطينا وقت ونعاودوا نديروا لايف اخر مره. مرحبا. السؤال الاخير هو ديال طالب طب في السنه الثالثه، كيطلب منك شنو هما النصائح اللي تقدر تعطي لطالب طب في السنه الثالثه ديالو، او لا بصفه عامه الطالب في الطب. بعدا كاينه برافو اللي اختاريتي هذه المهنه، لانها مهنه انسانيه اولا، ماشي كيشوف الانسان الفلوس، كيشوف انها مهنه انسانيه، وخص الانسان يكون يبغي هذه المهنه فريمون إلام سو ميتي. فالنصيحه اللي كنعطيه يقرا مزيان وهذا وملي يدخل، حيت في السنه الثالثه غادي يدخل لي زوبيطو، ملي يدخل لي سيرفيس ما يبداش مثلا وقت الامتحانات ولا وقت هادي يمشي يبقى يحفظ ويخلي لو سيرفيس ولا هادي. يلفو ميو يحضر في لي سيرفيس ويحني راسو، حيت السنه الثالثه كنتعلموا حنا من الفرامليه لي زانفيرمي باش هذا، كتعلم لي سوتور، كتعلم لي بيزيو كيفاش تسد سميتو، كتعلم لي سوان انفيرمي، كتعلم لي زانجيكسيون انترافينوز، لي زانجيكسيون انتراميسكولير، كتعلم لي بونكسيون لومبير. كاع هادشي في لا تروازيام اني كيمكن لك تعلمهم. دونك الانسان كيتعلم هاد لي بتي جيست اللي هادوك يديه، وكيدخل بيان سور الا كان في واحد السيرفيس تاع الجراحه كيدخل يحضر، كيحضر راه كيشوف، مي كوميم كونتي لوبسيرف كيكون ان غران اوبسيرفاتور، كيتعلم بزاف تاع الحوايج. هادو هما اللي كاينين، القرايه مزيان والحضور الدائم، وفريمون كيفاش كيقولوا هذا الداس ديالو المساهمات، كيفاش كيقولوها بالعربيه الفصحى. كاين واحد المثل اللي تيقولوه زوين، هو اللي خص الانسان ينسى ذاته، يعطي راسو لهذه المهنه ويعطي راسو لهذه الدراسه، لا بغى ينجح في حياته وينجح في المهنه ديالو وينجح في داوي الناس ويعطيهم واحد لا شانس في التطبيب، في التطوير الصحيح. دكتوره ما عليا الا انني نشكرك، كنتمنى انه غادي يدير بهذه النصائح، وكنتمنى انه الناس اللي كانوا معنا اليوم يعني استفدوا. بان لي بزاف الميساج ديال الناس اللي كتشرح بان ما كانتش عارفه الفرق ما بين ولا الاهميه ديال طبيب العائله، وبانه اليوم بان لها. فكنظن بان كان هذا هو الهدف. واللايف بالنسبه للناس اللي كيسولوا راه غادي يبقى مسجل. فدكتوره شكرا جزيلا الوقت اللي عطيتينا، وكنتمنى انه غادي يكون معنا لايف يكونوا عندنا لايفات اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا دكتور انس، شكرا للشفا ميديا اللي استدعتنا كذلك، وشكرا المتتبعين جميعا، شكرا بزاف ليهم اللي تصنتوا لينا وبقوا معنا حتى لاخر اللايف، وشكرا جميعا.
شكرا والى اللقاء. الى شكرا. اللقاء.